مساء الخير أعزائي طلبة المرحلة الثانية، أتمنى أن يكون الجميع بصحة وعافية. حكينا بالأسبوع الماضي على موضوع ال solubility، وإن شاء الله هالأسبوع راح يكون موضوعنا ال complexation. شنو معنى ال complexation؟ Complexation or coordination compounds result from a donor acceptor mechanism or Lewis acid-base reaction between two or more different chemical constitution, or is the product of Lewis acid-base reaction in which neutral molecules called ligands bonds to a central metal ions or central metal atom or ion by coordinates covalence bond. فمن الاسم طلاب الكومبلكس المعقد اللي هو بالعربي اوكي يتكون من ذرة اتوم تكون سنتر بالمركز وتكون هي اللي تكتسب الالكترونات، وعندي ذرة تكون فاقدة للالكترونات. فمن تكون وحدة فاقدة للالكترونات وتكون تفقد الالكترونات ووحدة تكتسب الالكترونات راح تسوي لي كومبلكس، وهذا الكومبلكس طبعا طلاب من راح يتكون عن طريق coordinate covalent bond. لازم اكو بوند بين الاتوم اللي فقدت الالكترونات وبين الاتوم اور ايون اللي اكتسبت الالكترونات حتى يكون الكومبلكس. Any non-metallic atom or ion like sulfur اللي نرمز إلى S that can donate an electron pair can serve as a donor. Any metallic atom or ion like magnesium that can accepted an electron pair can serve as acceptor. فهذا دا يحكي لنا انه شنو الفرق بين الاكسبتر وبين الدونر. واضح جدا انه الدونر هو اللي يفقد الالكترونات والاكسبتر هو اللي يكتسب الالكترونات. نجي على هناك من قلنا بالسلايد السابق قلنا انه من يصير الكومبلكس يصير بين اتوم فاقده، وهذه الفاقده هي الاتوم اور ايون تكون تسمى بالليجند. اوكي فالليجند is an ion or neutral molecule that bonds to a central metal atom or ion. Ligand act as a Lewis basis electron donor, and the central metal they bond to act as a Lewis acid electron acceptor. So هاي عندي molecule طلاب، عندي هنا اتوم، هاي السنتر، هاي اللي هي تكتسب الالكترونات اوكي، واللي هي تسمى بالالكترون اكسبتر اوكي، while الليجند اللي هي هاي هاي تفقد الالكترونات حتى تسوي لي covalent bond. شنو الامبورتنس مال complexation؟ Once complexation occur, the physical and chemical properties of the complex species alter. So الكومبلكس من يصير عندنا طلاب راح الخواص الفيزيائية والكيميائية للكومبلكس راح يصير بها بعض التغير. شنو هي هاي الخواص؟ مثال عليها السولوبيليتي اللي حكينا عليه بالمحاضرة السابقة، الستابيليتي، البارتيشنينج، الانرجي absorption and conductance of the drug. So all of these it can be altered. Drug complexation can lead to beneficial properties such as enhancing aqueous solubility. على سبيل المثال inclusion complexes of poorly soluble water with acetyldextrin.
يعني من راح يكون لنا الكومبلكس قد تكون شغله تكون بنفيشال لها خواص نقدر نستفاد من عندها بنفيشال بروبرتي. شنو مثل هاي البنفيشال بروبرتي؟ انه اقدر اذوب احسن الذوبانيه مالتها. تذكرون بالمحاضرة السابقة قلنا اكو ادوية ذوبانيتها قليلة فاني غير احسن الذوبانية مالتها. فواحدة من الطرق اللي نحسن الذوبانية مالتها عندنا نقدر نسوي كومبلكسيشن. فنقدر من نسوي كومبلكسيشن تقدر تزيد الذوبانية مالتها. فمثال عليه inclusion complex of poorly water soluble drugs with cyclodextrin. سو اكو عندي molecules تسمى cyclodextrin اللي تتكون من جزيئات شجر راح احكي عليها بنهاية المحاضرة. اقدر ازيد بها الذوبانية مال water solubility drug عن طريق inclusion complexation. هاي طريقة منفصلة. Drug complexation with hydrophilic compounds also can enhance excretion. Classification of complexes. Complex can be divided into two classes depending on whether the acceptor component is metal ion or an organic metals. So تصنيف الكومبلكس يحكي على الاكسبتر على الذره المركزيه اللي هي مو على الليجند، لا الذره المركزيه اللي هي تقتسم الالكترونات اللي هي قد تكون ميتال ايون ذره مركزيه او تكون اورجانيك موليكيولز. الميتال ايون constitutes the central atom. قلنا تكون هي تكون السبستريت اللي هي الأساس اللي هي تكون المركز and they interact with a base electron pair donor or ligand كما سميناها. This type of interaction leads to formation of coordinations bonds between the species. قلنا تكون آصلة covalence. كتصنيف للميتال كومبلكس اللي احنا قلنا هذا بنوع الكلاسيفيكيشن بنوع ثاني، والتصنيف مالته يعتمد على الاكسبتر اوكي كومبوننتس. قلنا يتكون اما يكون ميتال ايون او يكون اورجانيك موليكيولز. بس هسه هذا الميتال ايونز اقدر قد تكون classified as inorganic type. قد يكون كليتس او تكون او قد يكون اوليفينز تايب. فشنو معنى الان اورجانيك تايب؟ الان اورجانيك ميتال كومبلكس اوكي. قلنا احنا هو كلهم ضمن الميتال كومبلكس اللي تكون ميتال ايون اللي هي الذره المركزيه. The ligands provide only one side for the binding with the metal. So هنا أنا عندي الليجندز مرتبطة بone side ويا السنترال اتوم. So هذا يسمى inorganic type. Chelates are a group of metal ions complex in which ligands provide two or more donor groups to combine with a metal ion. شو كم وحدة ليجند؟ واحدة اثنين ثلاثة أربعة مرتبطة بالذرة المركزية فيسموه كليت. الأوليفين are example of unsaturated hydrocarbons. شنو الهيدروكربونز؟ compounds that contains only hydrogen and carbon and at least one double or triple bonds. These types of complexes are used as a catalyst in the manufacture of the bulk drugs, intermediates and in the analysis of the drugs. So هذه الأنواع من الكومبلكسز تستخدم ككاتاليست، يعني تزيد من سرعة الريت مال رياكشن اوكي في انتاج المانيفاكتشرنج البلك دراجز والانترميديت يعني الكميات الكبيرة والمتوسطة، وكذلك في analysis of the drug. خلصنا الميتال ايون، هسه نجي على الاورجانيك molecule complex. In this type of coordination complex the compound
الكompound are organic molecules, and these are held together by weaker forces or hydrogen bonding. So من الاسم مالتها انه organic molecules components are organic molecules وترتبط بواسطة قوة ضعيفة أو قد تكون hydrogen bonding. Classification of organic molecules complex. شنو تصنيفات ذني؟ الأورجانيك molecules قد تكون caffeine and other drug complexes, polymer types, picric acid type أو queen hydron type. نجي لأول نوع للأورجانيك هو الكافيين and other drug complex. Drugs such as benzocaine and procaine and tetracaine form complex with caffeine. A number of acidic drugs are able to form complex with caffeine. طبعا هو كافيين طلاب، يعني احنا نقول له كافيين بس هو كافيين. اوكي، برا من اذا يعني من تريد تقوله بالانجليزي كلفظ كافيين. اوكي. سو هاي الستراكشر مال الكافيين and this is البنزو هذا البنزوكين. هاي طبعا طلاب اي ستراكشر وارد في هذه المحاضرة هو للاطلاع فقط وليس للحفظ. فملخص هذا السلايد انه هواية اكو ادوية تتفاعل مع الكافيين. اوكي. وهذه الادويه اكثرها هي الاسيدك دراج، هي تفورم الكومبلكس with caffeine. البوليمر type. Many pharmaceutical additives such as polyethylene glycerol وكاربوكسي مثل سيلولوز contain a neuroleptic oxygen. These can form complex with a various drug. مثال عليها polyethylene glycerol PEG يقدر يتفاعل ويا الاسيتامينوفين حتى يحسني ذوبانيه مال دراج. فطبعا طلاب اكو يعني في التكنولوجي اللي مثلا يسموه السولد ديسبرشن. السولد ديسبرشن هو شنو؟ انه دراج تمزجه ويا بوليمرز، اللي هو هذا موضوع هذا السلايد. من تسوي له ميكسينج ويا البوليمر تقدر تحسن الذوبانيه مالته. فهذا هو نوع من انواع البوليمرز تايب. عندي البيكريك اسيد تايب. البيكريك اسيد هو طبعا سترونج اسيد ويقدر فورم اورجانيك موليكولار كومبلكس with a weak base، ويقدر ايضا يتحد ويا سترونج بيسز ويكون لي ملح. عندي مثال عليه البيوتيسين بايكريت which combines the antiseptic property of picric acid and an anesthetic property of butacin used as a 1% ointment for burns and painful skin abrasions. So هذا أقدر أستفاد من عنده أيضا بالفارماسيوتيكال preparation. نجي للكوين هيدرون type. The molecule complex of this type is obtained by a mixing of alcoholic solution of equimolar quantities of hydroquinone and benzoquinone. So هذا واضح انه لازم يكون عندي two equal molar quantities من الهيدروكوينون وبنزوكوينون حتى احصل على الموليكولار كومبلكس. نجي على موضوع طلاب اللي هناك شلون نسوي الكومبلكس حكينا، بس هنا بالانكلوجن كومبلكس اللي هو هم كومبلكس بس كومبلكس بطريقة التضمين. شنو معناها؟ These complexes are also called onclusion
compounds in which one of these components is trapped in the open lattice or cage-like crystal structure of the other. So هذا الكومبلكس انه واحد من الكومبوننتس is trapped، يعني trapped يعني مثل يصطاد في open lattice، في شبكة مفتوحة، or cage في قفص like structure. وعندي كclassification of fusion complex قد يكون channel types, layers types, class rates, monomolecular types. channel types طلاب channel types هذا عندي الchannel، هذا هو الهوست المستضيف، وهنا يجي الجست يدخل في داخله حتى يسوي لي كومبلكس ببساطة. Channels are formed by crystallization of host molecule. هاي الهوست molecule. The guest component is اللي تدخل داخلها is usually limited to long، لازم تكون limited باللونج مالته، و unbranched غير متفرعة، unbranched straight chain compounds. Layer types compound such as clays، يعني مثل الطين الصلصال، can entrapped hydrocarbons, alcohol and glycerol. They form alternate monomolecular monoatomic layer of the guest and host. Their uses are currently quite limited. نجي على الكلاث rates. الكلاث rate it's available as a white crystal powder. During crystallization, certain substances form a cage-like lattice in which the coordinating compound is interrupted. So هنا راح تتكون لي مثل الكيج formation، مثل القفص، اوكي، من يصير بها crystallization يجي الcoordinating compound بيها يصطاد حتى يسوي لنا الكومبلكسيشن. مرة ثانية طلاب، أي structure ما مطلوب من عندكم الستركتشرات الواردة في هذه المحاضرة فقط للاطلاع. زين، نيجي على المونو مولكيولار تايبس. مونومولكيولار تايبس طبعا طلاب هذا أهم نوع. المونومولكيولار تايبس inclusion compounds involve the entrapments of a single guest molecules in the cavity of one host molecule. يعني عندي molecule هي host، هي المستضيفة، وعندي موليكيول هي الجست، اوكي. فيجي سنجل جست يدخل في سنجل هوست حتى يسوي لنا الكومبلكسيشن. The interior cavity of the interior of the cavity of the is relatively hydrophobic, whereas the outer rim of the cavity is hydrophilic in nature. Most of the host molecule are cyclodextrin. cyclodextrin طلاب اللي حكينا عنه بداية المحاضرة، هو جزيء مثل السكر، طبعا هو ب3 أنواع، بألفا وبيتا وغاما أو هيدروكسي بيتا وهيدروكسي غاما، فبيه هواية أنواع. شنو فرق النوع عن الآخر؟ بعدد الجزيئات السكر الموجودة به، واحد يتكون 6، واحد 7، واحد 8 وهكذا. طبعا تجي الجزيئة عندنا هذا مثال عليها، اوكي. الداخل مالتها يكون هيدروفوبيك، غير محب للماء، اوكي، حكينا عنه بالمحاضرة السابقة. وهذا يكون السطح الخارجي مالتها يكون هيدروفيليك، يحب الماء. من اجيب لو soluble drug، تتذكرون البايو كلاسيفيكيشن سيستم اللي حكينا عنه بالمحاضرة السابقة، قلنا الكلاس 2 اللي هو لو soluble highly permeable drug. شلون احسن الذوبانيه مالته؟ باي واحده من الطرق اقدر اسوي انكلوجن كومبلكسيشن. فاجيب الدواء اللي هو كلاس 2 اخليه هنا. الكلاس 2 طبعا هو راح يكون هيدروفوبيك، ما يحب الماء، فوين راح يجي يدخل؟ راح يجي يدخل هنا يتحد، اوكي.
من اتحد هنا صار كومبلكس. من اذب الدراج ويا هاي الحلقه ساكتوكسترين داخل الماء راح يذوب، يحسن الذوبانيه مالته. ليش؟ لانه عندي يعني هذا السطح الخارجي مالتها هيدروفيليك، فرأسا راح يذوب بالماء. فهذا هو المونوموليكولار تايبس. نجي على الميثود اوف اناليسيس. عندي طريقتين اسوي بيها اناليسيس للكومبلكس مالتي. الطريقة الأولى اللي هي stoichiometric ratio of ligand to metal or donor to acceptor. عن طريقة أقدر أحدد أسوي أناليسيز للكومبلكس مالتي. أو الطريقة الثانية اللي هي الستابيليتي اور يعني البايندينج كونستنت اوف ذا كومبلكس. اقدر اعرف how much the complex is stable. هذا هذا الكتاب اللي هو المارتن فيزيكال فارماسي، انا استخدمه كرفرنس، كتكست بوك رفرنس. وانتم ايضا تقدرون اي شيء ما افتهمتوا او تحبون معلومات اضافيه تقدرون ترجعوا له. شكرا جزيلا.